ዋው ቤት በጣም ያምራል ልክ እንዳንቺ ለምሹ ዘቤቱ ሳሎን መሆን አንችልም It's okay I insist So you told me it's your first time من they tell me أنا مش ناوي أشتغل and then what are you going من اليوم كلام من اليوم كلام It's okay calm down baby girl تراجعي من اللي أنا بسوله let me handle you and then من ولا شو عنشي فيلم اللي أنا بتاعه كوتاريا فيلمون نزارو ما يبلغ بديني كوتو أنا شو أنا بك أبدا بيا تسمين تاي عند مني ولا هند زين نقفل اللي قال لي متى تكتب هذا لا كم يا باي رمودي من أباي بلاش تقولين أباي أنا بالناس أباط اللي لا أباط الفندق بالناس الجو ودش كجباش أنا بالناس بالناس أنت بدك الله يودي بالناس أنا الناس راسو زين دلوا عندك بالناس أني مين اللي بيني ترى أنا قرنا بكمل ما أنا قرنا كونه just relax أرجع سوالف شنا let me show you how to stand أنا بالناس تايمه بك أتاجمه بتأول ناس تلا بتأو بك أتأو ويني نجي عندي عندها تاكلت كبار نجارنو عندي نورمال أرجوت يجالونو سنتوچو هتوچاچن واو نيكاروت